السلام عليكم ورحمة الله. اقلب. اش كيقول الاخوان؟ هذا كيهدد كاع، غتعرفوا شكون. الا ما كانش هكا غتكون هكا. هذا تيهدد الدولة باكملها، وهادشي عادي، داز عادي. سمعوا سمعوا. دار انجاز، ما حشمتو ما استحيتو ما والو. واش نتوما ولاد البلاد؟ نتوما مواطنين مغاربة صالحين، ما كيبقاو فيكم لا مؤسسات لا والو، زعما غربه تحياتي. واش زعما كتسمعوا هادشي وكتقولوا الزروالي دار انجاز؟ ما كتحشموا، ما كتحسوا بوالو. ما رشيد الجعيدي ما كتحسوا بوالو، عادي زعما كتجيكم عادية تقولوا الزروالي دار انجاز. ايوا الا دار الزروالي انجاز ودخل المغرب وما تعاقبش، راه غادي نقول شي حوايج اخرين. حنا ساكتين دابا حنا ساكتين. وإلا دخل شكون نتوما بعدا؟ راك حنا حاليا ساكتين. الا ما درتوش اللازم معاه ودخل المغرب وما تعاقبش، حنا دابا حاليا شكون نتوما؟ السي برطلام ولا العصير، الله يهديك. كيفاش نتوما؟ حنا حنو يا ويلك. داك النهار شنو طلعتي؟ قلتي قبط بالزروالي مسألة استرزاق فقط، طلعت نسترزق وقلتها بفمك الشريف، وال live كاين. ايوا لا سمعتو، تتسمعوني؟ وعندي ال live ديال البرطال، ما عندي حتى مشكل معاه. طلعتي وقلتي تتسترزق بهاد القضية فقط، استرزاق، ما كاين لا قضية وطنية لا روح وطنية لا غير على الوطن. قلتيها بفمك، استرزاق، سالينا. ودابا اليوم تتهدد الا كان هكا ولا هكا. شكون نتوما؟ يا ويلي انت بوحدك برطال، الله يهديك. هادي بلا بلا باش داك المتتبعين يشحنوا ويزيدوا والسبان على الجهد والتعاليق. شو كيف تيحرضوا على الكراهية؟ الله يا ودي، انا ما عندي سوق فيك. قال لك الا ما كان هكا ولا هكا. دابا انت اللي تتضر في الدولة الشريف. هادشي خطير اللي قلتيها برطال، يا ويلي. هذاك تيصلح وانت اش هادشي يا ويلي؟ راه خطير هادشي اللي قلتيها مول العصير. سمعوا عاوتاني. ها ويلي شي حوايج اخرين. حنا ساكتين دابا. قالك حنا ساكتين. شكون نتوما؟ يا ويلك يا ويلك، كيبتز. أيوة. دابا حنا ساكتين. ايوا وإلا دخل الزروالي للمغرب وما تعاقبش، أيوة. سيكون كلاما اخرا. واللي في جهد امو شي حاجة يديرها، اللي في جهد امو شي حاجة يمشي يديرها. هي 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 هي. ايوا خويا المغرب المغاربة شكون اللي غادي يمنعهم بلادو؟ حتى واحد. ايوا ولينا سلطة، ولينا دولة، ولينا شنو ولينا حنا دابا هنا؟ هادشي راه ماشي معقول. ولا غيدوز هادشي مرور الكرام. دابا شكون اللي تيشكل خطورة، انت ولا هو؟ انت. واسمح لي، وخصك تسحب هادشي كله. هكا تبتز الدولة باكملها الشريف، الا والا. ايوا ولا دخل المغرب غدا معزز مكرم لبلادو، غادي تقول لهم لا، يلا ديرها. يا ويلي كيف تهدد القضاء تهدد كل شيء. هذا قال لك نحن بصيغة الجمع. اويلك غنعاودها لكم صيغة الجمع. يا ريت كون قلتي انا كفرد ضد الزروالي، واخا ندوزوها وحنا غير حنا حاليا ساكتين. شكون نتوما يا ويلي؟ ما هذا يا هذا. فسروا لي هذه القضية والناس يصفقوا وفرحانين. غادي تهلوك السي برطال. عاود تنقول لك، او اخر مرة تنقول لك حضي راسك، غتدير شي بساله ماشي هي هذه. كنعاودها. كتقولوا الزروالي دار انجاز. هي سيدي دار انجاز، ونبصم عليها بالعشرة. دار انجاز، دار عمل رائع في الخدمة، وكان في الخدمة تنقولها ونعاودها ومتيقنه وواثقه، وداكشي اللي جاب في صالحنا، اللي عنده غير على الوطن. ما حشمتو ما استحيتو ما بالعكس بالعكس. واش نتوما ولاد البلاد؟ نتوما مواطنين مغاربة صالحين يا سيدي، ما كيبقاو فيكم لا مؤسسات لا والو، زعما غربه تحياتي. واش زعما كتسمعوا هادشي وكتقولوا الزروالي دار انجاز؟ ما كتحش دار انجاز برطال، وانت ما كرهتيش ديرو، لا ما تقدرش عليه. كلكم حلمتوا ديروا هذا الدور، تلعبوا هذا الدور، والله ما تقدوا، ما تقدوش. وسالينا. انا راه صريحه وواضحة، يطلع يسبني. ولا يدير عليه لايفات كيف تيدير دائما، تيهمش. ما كتحسوا بوالو. ما رشيد الجعيدي ما كتحسوا بوالو، عادي زعما كتجيكم عادي. يا سيدي عادي، دار انجاز رائع وغامر براسو، تيغامر براسو حاليا في سبيل الله وفي سبيل الوطن. تنقولها ونعاودها، كل ما كنتش متيقنه من كلامي والله ما نقولها. صافي يلا، انت كتهدد، انت اللي كتهدد دابا. هي تقولوا الزروالي دار انجاز، ولا دار الزروالي انجاز ودخل المغرب وما تعاقبش، راه غادي نقول شي حوايج اخرين. حنا ساكتين دابا. ايوا عندك ما تقولهاش حيت يكون في المغرب غتكمشوا كاملين. شنو غادي تقول؟ البلاد عارفه المصلحة ديالها فين هي ومع تتعامل، والزروالي غير مسموع، انا ما تعرفوا شكون هو. اي والله يهديكم، استرزاق واحد حتى لواحد الدرجة، حيت نبداو تنهددوا الدولة كلام اخر غيتحسب عليك برطال هذا الكلام. وسمح لي انا بعدا ما نقدرش نديرها دابا. خليك في صراع مع الزروالي هذه المدة كاملة، بالحق تهدد الا الا ولا حنا ساكتين. وإلا دخل الزروالي للمغرب وما تعاقبش سيكون كلاما اخرا. شنو غديروا لنا؟ غتخرجوا لنا للشارع؟ شنو غديروا؟ شكون نتوما بعدا؟ شحال بيكم؟ بغينا نعرفوا شكون اللي كيترأسكم. يا قلتو نتوما ماشي عصابة، يا قلتي ماشي عصابة، هي مجموعة. هذا بس بصيغة الجمع ديال التهديد، يعني عندكم اسمح لي بلا ما نكمل. يا ويلي وهذا بعقلو. واللي في جهد امو شي حاجة يديرها، اللي في جهد امو شي حاجة يمشي يديرها. ويلي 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 ويلي، يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. محسوب عليك الكلام الشريف. سالينا يلا، كلكم تحلموا ديروا الربع اللي دار ساعة، ما تقدوش على داك الشيء، ما تقدوش عليه. والسيد غامر براسو، باقي تيغامر براسو وبحياته وبكل شيء، لحقاش ما غيدوزوهالوش، او والله ما يدوزوها له دوك الناس. دابا المشكل اللي ضد الزروالي راه تيدافع على الاخر. يا شنو؟ يلا شي حاجة ما راكباش. انا ما مع هذا لا مع هذا، انا مع كلمة حق، داكشي اللي كنشوف قدامي فقط. السيد دار انجاز فعلا وغامر براسو وباقي تيغامر، ونقدروا داكشي اللي دار تيشكل عليه خطورة وتيشكل عليه خطر في اي لحظة، ودوك الناس ما ساهلينش. ايوا صافي، الشبح n'ont pas le courage de le faire، ما يقدوش يقدو. الخواف كل واحد قاب التليفون مخبي عليه. يا ويلي هو مشى دخل في المعمعة نيشان، قالك في العالم الاخر، كل ساعة تيطلع تيقول لك يا ربي تنكون هي تنحلم. ايوا دارها، ياك دارها، ايوا اعترفوا دارها، نجح ولا دارها. المهم دار شي حاجة، ما بقاش جالس كيتسنى. ايوا لا، ايوا صافي، انا ما كندافعش عليه بتاتا، بلاق داكشي اللي كاين قدامي هو اللي كنحكم عليه. دار شي حاجة، ما بقاش جالس مربع يديه. ايوا وصلت عندك وجاب واحد قدو قد الله يا ودي، وسيروا نتوما والله ما تقدو. عندك شي حوايج خويا عاود يطلعوا نصدقوا، قالك له ماشي عصابة. يا ويلي وتصدر في صيغة الجمع، نتوما مجموعة اجراميه، بغيتو ولا كرهتو. الافراد ديالكم اش كيديروا كاملين؟ كتبتزوا، كتسبوا وكتقذفوا، كتبتزوا الناس ابتزاز. مشات غادي يطلع ويدير عليا live اسيدي بالصحة. Orange بح هذوك ضحكوا عليه، اقسم بالله 6 شهور ما تيطلعوا عنده الكذوب. صافي المهم دارها صلات يعني بحدث وقع وباقي يزيد. دابا كلهم طالعين عطاكم باش تخدموا. ايوا قولوا الله يرحم الوالدين والله يخلف. خدامين به، هذه حقيقة، خدامين به في العنوان بالتصويره. انا كنحطو شي تصويره ديالو اش بغيت به، ولا خدامه به قناتي مفعله؟ لا، ما نقدرش على راسي نربح ولو ريال. قروة بديع الزمان والله الا والله يا ودي انا قديمة. الصحابي سبحان واش يقولوا الزوالد. ايوا دار انجاز الخوت، هذه حقيقة. ودوك انا نقدر ندير هذا الشيء، يمكن نقدر، ولا ما جاتنيش الفكرة، هو جات الفكرة نقدر سهلة، ولكن تعرف كيف دير. المهم خليه هكاك ما طلع. عايزين يوقعونا ببعض يا خال. ثم ماتت رابعة. ومات شحير بن حنجل، وانتحرت حرقوفة بنت حرقفي بأن وضع سما بندقيا في قفاها فخرت كالبعبل، ومات شحلفون بن حنجل، وماتت سحلبيس بنت حلتبيس، ومات الممثلون جميعا في هذا المسلسل. ثم مات المنتج والمخرج، وحينما عرض هذا المسلسل في التلفزيون مات المشاهدون جميعا. كيتارشيفا، ولكن مادام خاصو تمحمل الذاكرة ديال الانسان. مثلا انا نعطيكم نقطة، مثلا اللحم دابا، اللحم كاين في المخطط غادي يتلغى. هادشي ماشي نقول لكم، هادشي الا كتشوفوا هاد الادوار ديال اللحم غالي، الحولي ما كاينش، لا ما كناكلوش، خويا ما كناكلوش. اللحم مادام مهم بزاف، خويا ما كناكلوش وعايشة مزيان مزيان مزيان. ايوا داكشي علاش عندك مشكل في défaillance في المناعة ديالك، لانه هو الوحيد اللي كيحتمل على الفيتامين B 12. مزيان مزيان مزيان. ايوا داكشي علاش عندك مشكل في défaillance في المناعة ديالك، لانه هو اللحم مادام مهم بزاف، خويا ما كناكلوش وعايشة مزيان مزيان مزيان. ايوا داكشي علاش عندك مشكل في défaillance في المناعة ديالك، لانه هو الوحيد اللي كيحتمل على الفيتامين B 12، اللحم فقط. ايوا واخا الشيء الاخر الصناعي ما يفيدش. شوف اللي حلله الله، اي حاجة حلل الله. عين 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 قلت la B 12 في اللحم اخويا، la B 12 هي l'équivalent ديالها، باش prends tas de choses qui remplacent la B 12 عندي. لا ما كاينش مادام. شوف كيفاش ما كاينش؟ يا والله يهديك. كون ما نقبضش الله يبدا 10 الساعات، الله يهديك. مادام الله. عين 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 قلت la B 12 في اللحم اخويا، la B 12 هي l'équivalent ديالها، باش prends tas de choses qui remplacent la B 12 عندي. لا ما كاينش مادام. شوف كيفاش ما كاينش؟ يا والله يهديك. كون ما نقبضش الله يبدا 10 الساعات، الله يهديك. مادام كاين vitamine D 3 وداكشي كلها بطريقة. la B 12، la B 12 خويا عندك le complet des compléments qui vaut ça remplace اخويا. ماشي بحال الاصلية مادام. ايوا خويا كل بغيتي تاكل اللحم كولو، بالحق tous les végétariens et les véganes راه عندهم داكشي اللي كندير انا. باش نتفاهموا، الا دوينا على اللحم كندويو على اللحم كما حلاه الله، اللحم يكون خالي من داك، واسمعي، يكون bio. هذا انا كندوي على هذا اللحم، ما كندويش على شي حاجة. وخصو يكون bio 100%. كاين شي bio دابا؟ قليل. كاين، انا عندي، وكاين ناس، كاين ناس. هما انا جايه، وجد البلاصه، وجدي شي بلاصة ديك. لا مادام شوف، والله الانسان ياكلوا غير مرة مادام، شوية ياكلوا غير مرة في السيمانة ولا مرة في الشهر مثلا، ويكون نقي، احسن من هذاك اللحم. هذا كيحتاج موضوع، لان الاكل ديالنا موضوع اخر، هذاك تا هو حرب بوحدو، راه حيت هاد الحرب. خويا عمر.